الحلقة ديال اليوم ديال The Parenthood Collective Podcast حلقة مختلفة على شنو ولفناكم. مولفين كنجيبو des experts باش كنطرقوا المواضيع من منظور علمي وتقني، ولكن اليوم فضلنا اننا نسمعوا une histoire ونسمعوا من الاباء، une maman، un papa، خوله ومهدي. ام العالي واليا عندهم دابا 4 سنين ونص وعامين ونص. ما شاء الله. وهذا راجلي. مرحبا براجل خوله. شكرا. اللي كيميز العائلة ديال خوله ومهدي هو انهم خداو بعض القرارات اللي نقدروا نعتبروها out of the box او لا خارج الصندوق. On adapte الخدمة على ولادنا. D'accord. ماشي ولادنا العكس. ت adaptaو على الخدمه. ديما الناس كيقولوا لي ولا غدا بغاو يمشوا للمدرسه، كنقول لهم ولا غدا ولادكم ما بغاوش يمشوا للمدرسه. تكلمنا على ال homeschooling وعلاش ال homeschooling وشنو الفرق ما بين ال homeschooling او لا الدراسة الكلاسيكية التقليديه. كتقول لهم انا كنقري ولادي في الدار، كيقول لك ولا غدا جا لامك. قبل 6 سنين الوليد خصو يلعب، وحتى لا تعلم تيتعلم باللعب. انا كأم صعيب عليا نخلي شخص اخر في هاد l'âge اللي فيه ولادي يعلمهم. شنو هو الاب الحاضر وكيفاش كيتجلى حضور الاب في الحياة اليوميه؟ غادي تختار دوز الوقت مع ولادك اكثر على حساب شوية le volet professionnel، ولكن هذوك الوليدات غادي يكبروا à 5 ans، à 6 ans، à 7 ans. انت ديك الساعة tu peux te permettre انك تديها في الخدمة اكثر. الدور ديال الام والدور ديال الاب في العائلة ديال خوله ومهدي. هادو الامور خاصة بالمراة وهادو امور خاصة بالرجل، انا ما مقتنعش بها 100%. أهمية وضع واحد les routines، واحد les rituels يومية في الحياة ديال الأطفال. انا كأب وكمقاول في نفس الوقت، الصباح مثلا تنلعبوا شويه، حيت كنا عارفين انه مثلا مع 10 كاين activité. حنا نجلسو نقراو وهو جالس يخدم. Voilà. كانت واحد la discussion très très intéressante وشيقه جدا. صراحة ما سخيناش بهم و sûrement غادي نعاودو نستضيفوهم. كنغفلو الحياه، ال capitalisme كيجرنا وكنوليو نشوفوا الفلوس une finalité alors que l'argent n'est qu'un moyen. التعمير راه ماشي غير ولد، راه ولد وربي. كانت واحد الحلقة زوينة بزاف، متشوقة لكم تسمعوها وشاركوا معنا حتى نتوما الاراء ديالكم بالنسبة لل homeschooling ولا بالنسبة للاسرة ديالكم، شنو كديروا نتوما مختلف. Merci à Bepanthen d'avoir rendu cet épisode possible. سلام ومرحبا بكم في The Parenthood Collective Podcast. معكم عيشة بوشبتي، واليوم معايا خولة ومهدي باش نتكلموا على واحد الموضوع مهم اللي هو دور الأب في الرعاية والتربية ودور الأب في الأسرة بصفة عامة. خولة ومهدي، نخليكم تقدموا راسكم قبل ما نتكلموا على الأسرة ديالكم والخصائص ديال la famille ديال خولة ومهدي. شكون؟ شكون يبدا؟ Les femmes d'abord. السلام عليكم، انا وعليكم خوله. السلام، مرحبا بك. الله يبارك فيك عيشه، merci beaucoup. انا ام لطفلين. C'est drôle mais ديما كنقدموا راسنا كأم. كأم. Bien sûr. انا ام العالي واليا، عندهم دابا 4 سنين ونص وعامين ونص. ما شاء الله. Et entrepreneur وصافي، زعما général زعما mainly stay at home mom ولا working from home، ولكن ماشي راه stay at home mom mainly بزاف et وصافي، وهذا راجلي. مرحبا براجل خوله. شكرا. مهدي، بابا علي واليا، مقاول ومرة مرة تنجري. كتجري مرة مره. Super super، مرحبا بكم، مرحبا بكم مهدي وخوله، ولخصتوا لينا الامور اللي بغينا نتكلموا عليهم اليوم، اللي هما stay at home mom، working from home mom، entrepreneur dad اللي حتى هو حاضر بزاف في الحياة اليومية ديال الاطفال ديالكم. وبغيت نتكلم معكم خوله ومهدي على القرارات اللي خديتوها في الاسرة ديالكم. بالنسبة اللي ما كيعرفكش خوله ولا اللي ما كيعرفش la famille ديالك، كيفاش تقدروا تكلموا لينا على الاسرة الصغيرة ديال خوله ومهدي وعلي واليا؟ شنو اللي كيميز la famille ديالكم؟ انا كنطرح السؤال لكم بجوج واللي بغى يجاوب. كنظن ان ما كاينش فرق كبير بيننا وبين الاسر المغربيه، غير هو effectivement كاين قرارات اللي تخادوا bien avant الزواج، bien avant ما يجيو les enfants، يكون le mariage même، et il y avait beaucoup de conversations على كيفاش كنشوفوا حياتنا، كيفاش بغينا نربيو ولادنا، شحال د الوقت بغينا ندوزو معاهم. Et la suite n'est qu'une histoire. زعما c'était beaucoup de conversations avant le mariage. Donc تكلمتوا في هذه المواضيع قبل بجوجكم، وكانت عندكم بجوجكم واحد النظرة واضحة ديال كيفاش بغيتوا تربيو وليداتكم. هي ماشي نظره واضحه، ولكن احنا عشنا بزاف ديال التجارب يعني في الحياة ديالنا، وتلاقينا بزاف ديال الناس اللي من خلال هذوك اللقاءات والتجارب اللي عشنا خدينا واحد القرارات وتبدل المنظور ديالنا للحياه، الاطفال، الخدمه، كيفاش كنشوفوا الحياة en général. Magnifique. وملي ملي تزوجنا وجاو الاطفال، كان غير une application، تطبيق ديال القناعات ديالنا. Magnifique, magnifique. و donc الى بغينا نفصلوا مهدي بوحدو وخوله بوحدها، واش مهدي قبل ما تلاقى بخوله كانت انت عندك هاد الافكار قبل، وخوله بوحدها قبل ما تلاقاي بمهدي واش كانوا عندك هاد الافكار قبل، ولا حتى تلاقيتو بديتو vous vous projetez في الاسرة ديالكم عاد بداو هاد les conversations؟ تلاقينا اطفال، حنا déjà couple تلاقى صغير. تلاقينا في الوقت المناسب. Donc من يلا كل واحد فيكم بدا كيكون. Et encore on avait 19 ans ولا 18 ans. اذا زعما je pense كنا باقيين مضاربين واش باغيين نكونوا carriéristes، واش باغيين نديروا l'entrepreneuriat. الزواج n'était pas une option à notre âge ni كيفاش ما كناش كان. انا مثلا pour moi الدراري c'était au-delà de 30 ans، كنت كنقول la carrière وداك الشيء. Mais كي قال مهدي، تلاقينا بناس. انا كنقول احسن حاجة تقدر، احسن تجربه هي تلاقى بناس اخرين. تلاقينا بناس عندهم وليدات، ناس كيديروا مثلا ال homeschooling، ناس كيسافروا مع اولادهم، ناس مقاولين، ولكن ماشي المقاوله ديال success story كبيره، لا، غير واحد المقاوله اللي كتخليك تعيش dignement. كتعطيك واحد الاستقلالية والحريه. انا je pense et même حنا c'était un cheminement، نهار على نهار كنا ولينا كنبني، وحنا كنهضروا بزاف، حنا من les couples تلاحظوها في البودكاست كنهضروا بزاف بجوج بينا. Et هادشي خلى ان بحال داكشي كتبني بحال ليغو، كتبني حاجة فوق حاجة فوق حاجه، حتى في الاخر انت tu réalises même pas شنو كتلقى في الاخر. Magnifique, magnifique. Mais واحد النقطة اللي هضرتي عليها ديال واش من صغرنا ولا من ديما هكا ولا حتى تلاقينا، القاسم المشترك اللي كان بيناتنا هو كنا مستعدين اننا نبدلوا بزاف ديال الحوايج، يعني القناعات ديالنا حنا مستعدين نبدلوها الى اقتنعنا. فانا كشخص ما عنديش مشكل انني نبدل القناعات ديالي الا كانت القناعه، يعني الفكرة اللي قدامي intéressante. مهمه، عقلها حتى هي وزوينه وغتنفعني surtout. ما يمكنش نخليو واحد الافكار اللي هي عندنا acquis من المجتمع ونخليوها غير حيتاش هكاك هادشي اللي كبرنا عليه. يعني كان استعداد pour adopter واحد المعتقدات واحد اخرين الا مزيانين. Magnifique. يعني مع بعضياتنا بنينا هاد المسالة هادي. Déconstruire pour construire. وجات بوحدها زعما، ما يمكنش تسافر وما تشوف شي حاجة تقدر تنفعك وما تاخذهاش. Donc خدينا الزوين في كل حاجة وخرجنا بواحد la formule، واحد الخلطه. Magnifique، تبارك الله عليكم. و effectivement هاد la qualité ديال la flexibilité mentale يمكن اهم حاجة تقدر تكون عند واحد في حياته وتنفعو في جميع les domaines ديال حياته، سواء كاباء سواء هو انك ماشي عندك واحد الفكرة ومتشبت بها غير حيت هادشي اللي كاين، ولكن ديما تكون كيف ما قلتي مستعد للتغيير. كاينه شي حاجة حسن، ناخذ شنو عجبني فيها، نخلي اللي ما عجبنيش فيها. وتكلمتوا على التجارب و l'observation، وحتى هاد القضية ديال المحيط ديالك ماشي غير tu es passif فيه، ولكن activement tu observes، tu analyses، وكتاخذ داكشي اللي يعجبك. واش عقلتوا بجوجكم ولا واحد فيكم على un déclic ولا un moment ولا une conversation ولا شي حاجة شفتوها قلتوا هادي ما بغيتش انا نكون بحال هادو، ولا صراحة عجبني هاد le modèle شويه؟ Je pense ديما كنهضروا حنا واحد صحابنا على واحد الليلة en particulier. Bon، حنا عندنا بزاف القرارات خديناهم، بحال دابا اننا نديروا l'entrepreneuriat بجوج، ودارت بواحد الطريقة fluide باش ما يطيح الدرك على حتى واحد. من بعد كان القرار ديال ال homeschooling اللي تخاد قبل الزواج حتى هو. هاد القضية ديال ال homeschooling عجيبه، parce que واحد النهار كنا جالسين حنا، on était trois couples à l'époque، واقيلا غير وحدين فينا اللي كانوا مزوجين، الاخرين كانوا باقيين يلاه تخطبوا. المهم داكشي باقي كلشي صغير. حتى واحد ما عنده الدراري. حتى واحد ما عنده الدراري. Bien sûr on a fait les enfants pratiquement واحد 8 سنين من بعد. من بعد الزواج ولا من بعد؟ لا، من بعد هذيك. من بعد هذيك la discussion. Alors انا ومهدي من بعد ما تلاقينا وقيلا شي 9، حنا on a eu علي شي 3 ans après le mariage. Mais واحد الليلة كنا كنهضروا، وكل واحد فينا سافر في هذوك les couples وداكشي، كل واحد فينا تلاقى بناس، mais عندنا واحد التوجه. Commun, on va dire. حنا وياهم بدنا كنهضروا على ال homeschooling وعلى ال homeschooling surtout في l'âge bas. فاش كيكبروا الدراري كيبقى قرار qui dépend على كل enfant, mais في هذا قبل 7 سنين هذا La maternelle. La maternelle surtout. بقينا كنهضروا في هذيك الليله, on avait pris la décision بثلاثه بينا, d'ailleurs بثلاثه بينا اليوم, les trois couples عندنا des enfants وباقي حتى واحد فيهم مشى للمدرسه. Les trois كلكم homeschooling. Mais on habite pas la même ville, وحدين ما ماشيين في نفس البلاد, mais les trois couples ولادهم باقي لدابا ما مشاوش للمدرسه, parce que واحد الليله جلسنا كنهضروا لقينا ان on a juste ناقشنا واحد الموضوع ودفعنا la conversation حتى 4 الصباح, ارتاحينا في واحد la formule. اذا هذاك النهار pour moi c'était un déclic ان الدراري ما يمشوش للمدرسه. Mais tu as raison, كاينين حتى نهارات اللي كنا devant des situations, devant des problèmes de couple et des problèmes de famille اللي بقينا كنقولوا بصراحه ça aurait été facile à éviter كون بقي كتبقى النظره ديالنا البسيطه لحنايا externe دابا, ماشي كنحكم, mais كتاخدي واحد التجربه وكتقولي انا ما نبغيش نوصل لهذه القضيه, باش ما نوصلش لهذه القضيه غادي نحبس هنا ولا غندوز من هذا الطريق و c'est tout. En fait في التغيير انا بالنسبه لي في كل نقطه, سواء المقاوله ولا الحياه الزوجيه ولا les enfants, j'étais face لواحد la situation وفي كل situation ماشي جا قرار ولكن فهمتي انه راه غادي غدير واحد الامور مختلفه بالنسبه للخدمه، بالنسبه للزواج، بالنسبه للعائله، لازم الوليدات. يعني كانوا des situations اللي خلاوني نفكر، خلاونا في الامور اللي كتخصنا بجوج نفكروا مجموعين انه ماشي غنديروا واحد جوج ثلاثة أربعة، يعني واحد الخطوات غادي يكون غير مختلف. شنو هو الاختلاف؟ ما عارفينش, mais كتحس براسك ما غاديش تكون conformiste في هذا الموضوع هذا. Juste pour être conformiste. يعني بعض المرات il suffit انك you challenge le statu quo وصافي. يعني je sais que ما غاديش تكون ماشي normal, mais ما غاديش تاخذ المعتقدات ديال المجتمع وغتطبقهم. Tu sais que كاينه شي حاجه مختلفه. ودابا هذا الاختلاف مورا ما ولدتو عرفتوه؟ قبل ما كنتوش عارفين بالضبط، ولكن دابا واش تقدروا تقولوا لينا ها هو حنايا اللي كنديروا مختلف على الاباء الاخرين؟ Donc كاين ال homeschooling. كاين ال homeschooling, pour moi principalement c'est ça. Le reste هو راه كل حاجه دايرينها حنا راه كاينين الناس دايرين، حنا ماشي اول وحدين زعما يديروا ال homeschooling ولا اول وحدين غادي يرضعوا بزاف ولا اول وحدين غادي يكونوا ولادهم قراب ولا هادشي كامل بزاف الناس كيديروه. غير هو il faut le dire، في المجتمع المغربي فاش واخا يكونوا 10 الناس من 100، هذوك 90 الاخرين كيشوفوا هذوك ال10 bizarrement. ولكن راه حتى couple ما كيربي ولادو بنفس الطريقه من ال couple اللي حداه، واخا tu as l'impression c'est la même chose، واخا تكون كتصيفط ولدك للمدرسه ولا كتولد بواحد الطريقه ولا كدير واحد la différence d'âge. ديما كنسمعوا لا 4 سنين الفرق هو الاحسن حاجه. لا، حتى كيدخل التحضيري عاد كنجيبو. Je pense que اللي كيخلي ان نبانو حنا surtout في الوسط فين حنا كابرين شويه مختلفين، c'est ان كل واحد فينا في طبيعتنا البشريه كيقول انا هو الصواب والاخر اللي قدامي خصني ننصحو بداك الشيء اللي انا كيبان ليا صائب، alors que en fin de compte on est tous différents. Mais باش نجاوبك، مثلا حنا من غير ال homeschooling، من الحوايج اللي عندنا c'est que بجوجنا في الدار toute la journée, toute la semaine. في الدار. Bon، كيخرج يخدم، كنخرج نخدم انا beaucoup moins, mais nos bureaux، خدمتنا c'est la maison. Donc l'exception هي انكم تخرجوا ولكن la norme هي انكم هي ان voilà، يعني الخدمه مثلا، يعني en parlant de هاد النقطه هادي، حنا on a adapté الخدامي ديالنا، يعني ما خليناش الخدمه تادابتا، on a adapté الخدمه على ولادنا. ماشي ولادنا تادابطاو على الخدمه. Donc في الاول كان خصنا نديرو واحد التغييرات باش ولادنا يكون هو المحور ديال هو المحور ديال كلشي، ماشي العكس. Donc ملي كتشوف من هاد الزاويه هادي كيختلفوا معاك بزاف د القرارات اليوميه ديالك. يعني كتخرج ماشي للضروره القصوى، كتخرج حيتاش هذاك الشيء اللي باغي دير ما يمكنش ديرو في الدار، خاصك تخرج. عندك اجتماع، عندك des fournisseurs، عندك شي امور خاصك تقضيها على برا، كتساليها تدخل. يعني تدخل باش دوز وقت مع وليداتك، مع راسك، مع عائلتك et cetera. النقطه ديال انه واش دابا من مورا الزواج ومن مورا الوليدات، واش دابا حنا عارفين. الخطوات ولا ce qu'il faut faire. خصنا نتفاهموا على واحد النقطه، هو انه سواء يعني بالنسبة لجميع الاباء، بالنسبة لجميع الناس، حتى واحد ما عنده la vraie formule، حتى واحد ما عنده الخطوات من 1 حتى ل10. C'est pas une science. حنا كاملين النتائج ديال التجارب. Donc انت تجيب التجربة ديالك و يعني القناعات ديالك et tu observes، كتشوف، كتطبق واحد الحاجه، كتبان لك مزيانه، le résultat مزيان، وكتبقى غادي. Mais حتى واحد، سواء صيفطتي ولدك للمدرسه، خدمتي في خدمه، ما مشيتي للشركه، ولا خدمتي عند راسك ولا هذا، كلنا نتائج ديال التجارب وغادي مستمرين فيها. واش vous restez flexibles بجوجكم؟ يعني الى غدا شفتوا باللي هادشي ما بقاش خدام، ولا واحد فيكم عيا، ولا واحد فيكم ما بقاش قادر، ولا جا القرار من عند علي مثلا ولا اليا كبر، لا انا بغيت نمشي l'école ولا ما بغيتش، علاش نتوما ديما، واش كاين يعني واحد القابلية للتغيير وتعاودوا الموازين ديال هاد الحياة اللي بنيتو؟ Oui, absolument، حيت انا ما ديما الناس كيقولوا لي ولا غدا بغاو يمشوا للمدرسه، كنقول لهم ولا غدا ولادكم ما بغاوش يمشوا للمدرسه. زعما moi je ne fais pas, je ne prendrai jamais، نقولها زعما publiquement. هذا annonce، حيت c'est vrai que les gens فاش، غير باش نجاوب على نقطة ال homeschooling ونرجع للسؤال ديالك général، زعما en général الناس كيسمعوا، كيقول لك، كتقول لهم انا كنقري ولادي في الدار، كيقول لك ولا غدا جا لامك. جا لامك. لا. ولكن واش الناس اللي كيصيفطوا ولادهم للمدرسة كيبقى قرار هو صعيب، اللي شحال من ولد عاش فيه التجارب اللي خايبه، واش في الاخر كيجي لهم والديه علاش ما صيفطوش؟ ولكن خوله، la norme هو انه يمشي للمدرسه. متفقه معاك. يعني ان الطفل هو بالنسبة ليه كيشوف كل شيء كيمشي للمدرسه، واخا تكون تجربه صعيبة ما غاديش تجي في بالو. Ceci dit، انا عندي واحد l'âge اللي يقدر الواحد يقرر فيه، هو داك l'âge كيكون بالنسبة ليا فوق من 10 سنين، 12 عام. زعما صعيب عليا ولد عنده 4 سنين، 5 سنين، 6 سنين، ندخلو في قرارات aussi grandes اللي انا كالام ديالو كتبان لي ان ماشي صائبة ليه، فهمتي؟ زعما يمكن غدا ايليا توصل l'âge ديالي وتلقيني حاطاها في المدرسه، mais انا بالنسبة ليا كل طفل كنتعاملوا معاه بوحدو، حيت ما كايناش une règle générale. L'être humain، ما يمكنش نجي ونقول لك ولادي كاملين بغيتهم يخرجوا اطباء، ولادي كاملين بغيتهم يتزوجوا صغار مثلا. كاين كل واحد، وحنا والديهم، كل واحد حنا كان il faut le dire، كاع الوالدين كياخذوا قرارات بلاصة ولادهم. Bien sûr، اكيد. ماشي avant 10 سنين، avant 20 عام وقيله. اذا هذه القضية ديال ال homeschooling، on est très flexible. Mais هضرتي على واحد le point important، si moi demain، parce que il faut le dire، في le couple ديما كيكون واحد، surtout فاش كيكونوا الدراري في الدار وكيقراو في الدار، واحد هو اللي كيكون il gère القراية في le couple ديالنا، هو انا. ديما كنقول انا j'assure les arrières ديال ولادي، باش غدا الا انا مرضت ولا انا عييت، نقول لهم لا انا مت، يهزوا ولادي يدخلوهم للمدرسة ويكون داكشي fluide، dire ما يكونوش déscolarisés 100%، يكونوا مقيدين quelque part، كاين un système كنتبعوه. لا، من غير les acquisitions، كاين un système، حيت غدا بغيت ندخل ولادي للمدرسة c'est pas possible. ما كنهضرش على هاد l'âge اللي هما فيه، ولكن في 9 سنين، 10 سنين، الا ما كانوش في un système avant، فين يدخلوهم؟ عندنا في المغرب كاين مسار، كاين بزاف د الحاجات. اذا خص l'enfant يكون tu assures ses arrières حتى هو، باش غدا كنقول لهم لا مرضت راه تتبقى gérable، غدا الا مت ولادي غادي يعرفوا كيفاش يدخلوهم للمدرسه. Et اذا كاينه une flexibilité dans ce sens، وكاينه la flexibilité بحال اللي قلت ديال غدا واحد من ولادنا ما مديورش انه يقرا بوحدو، ولا la compétition ديال المدرسة c'est un moteur بالنسبة ليه باش يعطي. كاينين وليدات ديال le sport collectif، كاين وليدات ديال le sport individuel، كيف كيما كاين وليدات كيبغيو يقراو بوحدهم، ils avancent bien، وكاين اللي المدرسة هو le moteur de motivation ديالو. On est très flexible. D'ailleurs, je pense même depuis qu'on a des enfants, on a changé des décisions كبار، حيت وقعوا حوايج في حياتنا qui ont fait que خاصنا اما نبدلوا اما غادي نتهرسوا ولا بقينا contre-courant. Mais بالنسبة للقضية ديال القراية في الدار ولا ال homeschooling، خصنا نعرفوا بانه في بزاف ديال البلدان l'âge اللي فيه وليداتنا ما كيمشيوش للمدرسه. بزاف ديال المدارس التربويه، c'est-à-dire les écoles de pensée، تيقول لك بانه. L'enfant دابا هو المرجع ديالو هو والديه. المرجع ديالو ماشي هو الاستاذ ولا هذا. بحال ما دوز الوقت مع والديه في المحيط اللي كيحس به هو فيه بالامان، تي développa مزيان، تيكون عنده واحد النوع ديال الثقه، واحد النوع ديال المكتسبات تياخذهم من الدار، اللي هي اهم من هذوك المكتسبات اللي كيتعلم في المدرسه. ما غنقولش لك اهم، ولكن غنقول بانه تيكون تيعاونوه من بعد. في الدوام. تيعاونوه من بعد. دابا l'enfant خصو يلعب في المدرسه، تيلعب، ولكن ماشي بالضرورة يفيق ويلبس ويمشي لهذا. L'embouteillage. L'embouteillage وهذا، وجلس في الكرسي. الا ما باغاش يجلس في الكرسي في هذيك الوقيته، ما بغاش. بزاف ديال المرات عالي مثلا 3 ans تتبغي خوله تخدم معاه، تيخليها وتيزيد. في محيط واحد اخر لا، il sera puni وغيمشي للقنت. D'accord. Donc حنا في هاد النقطة هذه مقتنعين بانه قبل 6 سنين الوليد خصو يلعب. لا، وانت لا تعلم، تتعلم باللعب. باللعب. يعني حنا كنمشيو في مراحل. في هذه المرحلة هذه حنا مركزين على الوليدات ديالنا خصهم يكونوا في الوسط اللي هما فيه في امان ويلعبوا au maximum. Bien sûr بزاف ديال المرات تنتعلموا باللعب. المرحلة الجايه، العالم دابا تيتبدل في شهر. La technologie اللي كاينه دابا، المراجع اللي كاينين دابا، الافكار اللي كاينين دابا، après 6 mois تولي داكشي obsolète، بحال جاي من القرون الوسطى. Donc ما يمكنش دابا نهضروا على une formule précise او لا صافي كاين واحد القالب غادي ندخلوا فيه وغادي نبقاو حياتنا كامل، حيت العالم تيتبدل دغيا، وحنا مقتنعين بانه ولادنا خصهم ياخذوا قرارات ديالهم. طبعا حنا غادي نمشيو معاهم، غادي on va les orienter باش يتخذ القرار المناسب لهذاك الطفل. فهمتي؟ ماشي حيتاش عنده 6 سنين خصو يدخل المدرسه. الا هاد الوليد عنده 6 سنين وباغي يدير une carrière sportive مثلا، المدرسة ما غتكونش مناسبة ليه. غتكون اللي مناسب ليه هو الرياضة بزاف، وفي نفس الوقت واحد النوع من الدراسه، واحد المواد معينه، واحد الامور معينه. يعني حنا كنتبعوا هذاك الوليد فاش هو مزيان. ما خصوش يكون مزيان في 12 الماده، خصو يكون مزيان في ثلاثة اربعة المواد اللي هو مرتاح فيهم وغيعطي فيهم اكثر، ويمشي في هذاك الشيء اللي هو مرتاح. يعني من بعد الا جا مثلا عادي ولا ايديا وقال لك انا عجبتني المدرسة ولا بغيت نجرب المدرسه، vas-y سير. حنا وليدات، حنا نتائج ديال التجارب. وليداتنا خصهم يكونوا نتائج ديال التجارب حتى هو. يعني هذه هي القناعات ديالنا، ومن les bases ديالها ولا من الامور اللي جوهرية فيها هي التجربه. التجربة هي اللي كتبين لك كلشي. عندي بزاف ديال الاسئله، تكلمت على بزاف ديال الحوايج، mais بغيت نرجع غير شوية لشنو كنتي قلتي مهدي قبيله. قلتي عندكم واحد القناعات، عندكم واحد الافكار اللي كتحرككم، عاد القرارات كيجيو مورا هذوك القناعات. Brièvement، شنو هو المحرك ديالكم؟ مثلا الا جينا نشوفوا شنو بغيتو من ولادكم، شنو الا جينا نديرو fast forward، شنو شي حوايج الا كبرتوا ولقيتوهم في ولادكم، شفتوهم في ولادكم، غادي تقولوا صافي، we did a good job، وصلنا الامانة الى بر الامان؟ يكونوا فرحانين littéralement. داكشي الاخر، اين مهنه، شحال ديال الفلوس، شنو كيعرفوا يديروا، داكشي كيجي. انا كنقول لهم واش اليوم شي واحد عنده 30 عام ما عندوش؟ زعما كلنا كنعرفوا نديروا شي حاجه، يمكن on est juste mal orienté، mais finalement كلشي كيعرف يدير شي حاجة كيما بغات تكون، غير خص الواحد يكون bien entouré و bien orienté. Mais اللي كنشوفوه دابا c'est que الناس، ماشي الناس سميتو، زعما انا مثلا فاش كنا صغار ماما كانت كتقول لينا، كيقول لك شنو بغيتي تشوفي ولادك؟ كتقول بغيت تشوفهم فرحانين. Et fast forward، انا وخويا عندنا مثلا deux carrières complètement différentes et complètement différentes على شنو كاين، زعما العامة شنو كيديروا، et mais on est juste heureux là où on est، بهذيك البساطة ديال الحياة ديالنا. Mais كاين كتنعس مرتاح، كاين راحة البال، كاين انك فرحان فاش كتكون كدير خدمتك، كتكون فرحان. علاش؟ حيت ما عندها حتى علاقة بداكشي اللي قرينا. Alors que انا طفله ديال المدرسة المغربية العموميه et j'étais excellente et j'adorais نمشي للمدرسه. زعما انا ماشي contre المدرسه، loin de là، mais خاص الناس اللي يمشيو للمدرسة يكونوا عاجبهم المدرسه. اذا انا الحلم ديالي غدا نقول انني وفرت لولادي الوسط باش يكبروا بالطريقة اللي هما مرتاحين فيها، ماشي كيف ما انا باغا نشوفهم. Je n'ai aucun plan de carrière pour mes enfants ni un plan de vie. Plan de vie دبروا لمحاينهم. انا نقدر، انا كنربيهم، كنعطيهم وسط فين هما يكونوا هما et le reste بتوفيق من الله. اما زعما حنا نقولوا حنا زعما عندنا لهم واحد plan de carrière ولا un plan de vie، زعما sauf si toi tu as un truc caché. لا لا لا. C'est le moment. قول عندنا هكا، mais vraiment انا بعدا je veux juste qu'ils soient heureux et qu'ils soient eux-mêmes، يكونوا متصالحين مع ريوسهم. انا متفق زعما مع خوله، ما عندي ما نزيد زعما بالنسبه لانهم يكونوا فرحانين. Mais غنزيد واحد النقطه، لانه حنا في يعني كبشر خصنا نكونوا فرحانين surtout بداكشي اللي كنديرو في le côté familial، اللي كنديرو في le côté professionnel، حيتاش في نفس الوقت كاينه واحد الحياة تتعيشها زعما عائلية وكاينه حياة مهنيه. انا كنقول الى وليداتي كانوا فرحانين في هذاك الشيء اللي تيديروا، هذاك الشيء اللي تيديروه خصهم يكونوا مزيانين فيه، ils sont les meilleurs، ماشي les meilleurs زعما en termes de performance. انا مع la spécialisation، انا مع التخصص. انك تكون مزيان في بزاف ديال المواد ولا في بزاف ديال الامور ما عمرها ما عطات نتائج مزيانه، عمرها ما بدلات الحياه. الناس اللي بدلوا الحياة ديالنا هما واحد الناس اللي تخصصوا في واحد الحاجة معينة مثلا وكانوا les meilleurs فيها وقدوا يوصلوا ليها، يعني يبدلوا شي امور. فبالنسبه ليا الا كان ولدي فرحان وفرحان surtout في هذاك الشيء اللي تيخدم فيه واللي تيدير واللي تيمارسو كل نهار، انا بالنسبة ليا الامانة وصلت، البر الامان. وبر الامان بالنسبة ليا هو c'est un concept، mais c'est تيجيني plus théorique، لانه دابا الحياة كتبدل دغيا، بزاف ديال الامور كيتبدلوا، وخاصنا نعطيو لولادنا les outils او الادوات باش يقدروا يسيروا هاد التغير. العالم دابا غادي بواحد السرعة كبيرة بزاف، الى مشينا معاه بالادوات اللي باش ترباو والدينا ما غاديش يقدروا يسيروا. Bien sûr. Donc خصنا نعطيوهم الادوات ديال الزمان ديالهم باش يقدروا يسيروا الحياه. وهنا غنكونوا فعلا ماشي وصلت لهم لبر الامان، خليتهم يبنيو واحد المركب اللي يقدر يساير ويمشي في العاصفة وفي بر الامان، وانت ما يكونش بر الامان. هذا هو الفلسفة ديالنا في Magnifique، magnifique. وفعلا دابا نتوما بالنسبة لكم ما حدهم في الدار معاكم نتوما عندكم بحال واحد le contrôle في هذوك les outils وهذوك المهارات اللي بغيتو يكبروا بها. Sur le plan قرايه. Sur le plan قرايه. Uniquement، parce que nos enfants font d'autres activités، surtout علي اللي باقا صغيره. Mais زعما قلتي الكلمة ديال contrôle، ونكون معاك sincère، انا pour moi le contrôle de شنو كيتعلموا، parce que ما كنظنش ان انا كأم صعيب عليا نخلي شخص اخر في هاد l'âge اللي فيه ولادي يعلمهم، ما يدوزش التعلم à travers moi. كنهضرش على ال programme اللي الدولة ولا اللي une institution كتعطي، شكون اللي كيشد هذاك ال programme وكيدوزو لولادي، parce que كلنا قرينا في المدرسة والاستاذ، حنا بجوجنا، ما ينوضوش من الاساتذه، حنا بجوجنا ولاد التعليم، ماما استاذه، اذا عارفين، وكانوا هما اول وحدين، اول confrontation ديالنا مع ال homeschooling، ça veut dire اول وحدين كان خصنا نشرحوا ليهم ونقنعوهم. كنت بغيت نسولكم هذا السؤال تتكملي. اول وحدين كان خصنا نقنعوهم بال homeschooling كانوا هما مواتنا. الناس قراو 30 عام، اكثر من 30 عام، كتجي انت كتقول لهم او السلام، ما صيفطتش ولادي للمدرسه. وشنو كانوا ردود الفعل effectivement؟ On a eu deux retours complètement différents. من مواتكم. من مواتنا بجوج، ولكن بجوج بهم مساندات لواحد الدرجه. الحمد لله. Ça veut dire نقدر ما نكونش alignée معاك. ولكن ما عمري ما غنقول لك راك كتخربق. علاش؟ حيت كاينه الثقه، كاينه الثقه، كاين الاحترام، oui، dans l'absolu، mais كاينه الثقة في القرارات. d'ailleurs بجوج بهم كيقولوا لنا حنا ربيناكم وكنا كنحسوا براسنا على صواب، اذا forcément نتوما عندكم قناعاتكم باش سميتو. كاين احترام، كي قلتي، كاين احترام للقرارات ديالك كأب كأم، ما كيشوفوكش كبنتهم ولا كولدهم خصنا نكملوا حنا نربيو معاك، loin de là. كاين احترام لهذا. ما عقلتش على الفكرة اللي كنت باغا نقول avant، على قلتي le contrôle ديال على شنو؟ les outils وداكشي اللي كيتعلم. l'apport ديال المجتمع وديال الغير على الاطفال راه مهم جدا، ولكن كتجيني انا حتى القرايه، كيفاش كدوز القراية تقدر تكون فيها، يقدر يكون فيها rabaissement l'enfant. la concurrence ما مديروش لكل شيء، le principe ديال التنقيط ما مديروش لكاع الاطفال. ماشي كلشي كيخدم بهذاك شكون يجي الاول، شكون يجي الثاني. ما كنهضرش على درجه، كنهضر على التعليم en général، باش ما يقولوش لا لا حقا ولا باقيين صغار، هادشي ما كاينش، الدراري باقيين كيلعبوا. حتى اللعب فيه وفيه، ماشي كاع الدراري مجورين باش يلعبوا جماعة وباش يبارطاجيو les jouets ديالهم. Le partage، c'est un concept كيبدا فوق حتى 7 سنين. Avant خاص وليداتنا يتعلموا حاجتي حاجتي، شنو حاجتي ديالي بوحدي زعما. يبني الهوية الشخصية مع راسو عاد مع الغير. انا كيبقى عاوتاني هذا رايي، زعما ما en aucun cas ما انا experte في التعليم ولا في هاد. وليداتي كنربيهم بطريقتي، يمكن اللي قدامي انت عايشه يمكن عندك نظره مختلفة واحترمها حيت هذاك الطفل ديالك، mais انا كنقول ان وليداتي عندي لهم انا واحد النظرة في التربية في السنوات الاولى، اللي هي ان بغيته هو يبني شخصيته عاد نخرجوا المجتمع. انا ما بغيتش نسحقوا بالمجتمع، هو باقي ما واقفش. ما كنسكنوش في الدار وهي باقا كتبنى، فهمتي؟ كنديروا الساس وكنبنيو وكنديروا ال finition عاد كندخلوا الناس يسكنوا، كيسكنوا بخير. مرتاحين. اما باش تقولي sans fuite، sans problème، وكيكونوا des fois des fuites mais gérables، ما كنعاودوش نريبو باش نعاودو نبنيو. انا كنقول وليداتي tant que باقي ils sont fragiles les enfants، كتشوفي des fois غير ماماك ولا باباك، les grands-parents، كيقولوا لهم شي جملة كتشوف هذاك l'enfant تالف، حيت pour lui c'est quelqu'un de confiance، جدو ولا جداتو اللي كيشوف كل نهار، وقال ليه بركة من التخربيق، بارك. انا هاد le cercle هذا اللي داير بولادي، le premier cercle ديالهم اللي تا هو كيعطيهم un choc ديال الحياة ديال كل نهار، كيعطيهم واحد العالم مصغر، بركه. انا ما بغيتش الاستاذ والمعلم والعساس وال transport اللي كيديهم في ال transport ودراري اللي جايين من ثقافات اخرين. كنهضر على ولادي، ما بغيتش انا هادشي دابا. فاش يديروا 7 سنين، 10 سنين، 12 عام، نعاودوا نهضروا في هذا الموضوع et je pense qu'ils seront capables. تما حتى جابك عليا غنكون انا بنيت واحد 10 سنين avant. Mais بغيت ولدي فاش يخرج للزنقه يكون سمع صوتي بزاف، la voix intérieure ديالو تكون انا كنبلبل ليه لداخل، كنقول ليه شتي انت قادر على كل شيء، ماشي انت هو باها في كل شيء، انت قادر دير اي حاجة بغيتي. يعرف ان l'extérieur c'est un avis à prendre en considération، mais c'est pas l'avis اللي غتخليه كيهضر لداخل فيك. اذا oui، c'est un contrôle كيف ما بزاف ديال les parents، حيت on a tendance à اننا نخلعوا الناس، tu veux contrôler tes enfants، اييه. ولا حتى le point ديال باغي تسد عليه، واش غادي تسد عليه انت في بواطه ولا غادي تخليه؟ كيقولوها لنا بزاف هادي، واش باغي تسدوا عليهم؟ ولكن حنا راه في واحد المرحلة ديال بناء الاساس، ملي تكون تتبني الساس، هذاك الساس غيخدم عليك حياتك كامله. شتي مازال غادي تبغي مثلا توصل لواحد المرحلة في البني، نهضروا على البني حيتاش كاين واحد النقاط ديال مشتركه. المشتركه. ملي غتبني مثلا وغتبغي تزيد واحد الطابق، واحد l'étage، ولا غتبغي تريب واحد l'étage باش تبني حاجة اخرى، مسموح ليك الا كان عندك الاساس مزيان، الا كان عندك الاساس صحيح مقاوم للزلازل مثلا. فهاد المرحلة هذه تتاخذ الوقت وخصها بزاف ديال الصبر، وخصها واحد النوع من الرقابة ولا من ال contrôle، ماشي le contrôle في شكون غتكون، le contrôle في les normes. Bien sûr. Les normes دابا مهمين بزاف، فلا خدينا الوقت باش نبنيوهم مزيان، on a bien contrôlé الامور وعطينا لذاك الوليد الادوات باش يقدر يواجه هذا المجتمع اللي علميا لدابا المرجع ديال الطفل قبل السنين هو والديه، هو والديه. ما تيشوفش، كيشوف العالم، العالم تيشوفوه بالعينين ديال الوالدين ديالو. Donc زعما هاد المرحلة هادي حنا تن ولا ماشي ولا contrôle، ولكن on. كان tout le cadre اللي بغيتو. le cadre ديالها اللي بغينا، باش من بعد خصو طبعا يتخلط مع العالم، ماشي الوليدات، خصو يهضر مع الكبار، خصو يهضر مع الناس اللي كيعرف، الناس اللي ما تيعرفش. ولكن ما يمكنش ما تعطيهش الادوات ولا تعطيه كاع الادوات زعما اللي يحتاج واللي ما يحتاج. خصك تعطيه واحد النوع من الامور محتاجه هو باش يقدر يعطي في المجتمع ديالو، وكشخص يكون فرحان. نرجعوا ليها épanoui، فرحان. Magnifique، magnifique. خصنا نديرو شي حلقة واحدة اخرى نهضروا فيها مزيان على ال homeschooling و les enfants. صبروا علينا غير واحد العامين. Comme ça تعطيونا ال feedback. لا، نشوفوا زعما تكون expérience، حيت يلاه دابا c'est la deuxième année، 3 ans، 4 ans، يلاه 2 ans باش علي بدا كيقرا. صبروا علينا واحد شويه. ان شاء الله نصبروا، ماشي مشكل. بالنسبة للوالدين، تفكرت واحد النقطه، هي بحكم ان الوالدين ديالنا بجوجهم في التعليم، ما كانش الرفض ولكن كان الاستغراب، زعما منين جبتوا هذا الموديل؟ مالكم على هذا الشيء زعما؟ جبتوا هذا الشيء زعما؟ مالكم على هذا الشيء؟ ولكن وصلنا لواحد النقطة ديال انه وشوف نتوما، حنا في زماننا درنا داكشي اللي كنا كنعرفوا نديروه، وتا في زمانكم ديروا هذاك الشيء. ولكن ديما تتبقى ديك النقطة ديال والوليدات كي غيديروا لعبهم. Donc تنرجعوا ديما لواحد النقاط. ولكن باش نلخص لك زعما، والدينا مقتنعين بينا، مقتنعين شنو حنا، شنو ليش حنا وصلنا ليه، ال niveau ديالنا و le résultat satisfaisant. الحمد لله. لا لينا لا لوليداتنا، الحمد لله. علاش غادي، الا شي تجربه غادا ناجحه، علاش غادي تبدلها غير حيتاش le modèle باش تدخل في ال moule؟ غير حيتاش المجتمع مختلف. C'est magnifique. ودابا تكلمتوا، من الهضرة ديالكم خديت غير نبره صغيرة على العلاقة اللي عندكم كل واحد فيكم مع الوالدين ديالكم، و je pense هاد القضية ça fait toute la différence، وهذه هي القضية اللي بغيتو تخدموا عليها نتوما مع ولادكم. الحمد لله عندكم واحد العلاقات، غير من شنو فهمت من الهضرة ديالكم، علاقة ثقه، علاقة حب، علاقة attachement مع الوالدين ديالكم، اللي عطاتكم نتوما هاد الثقة في راسكم باش تاخذوا قرارات اللي هي خارج الصندوق. لانه حتى باش تاخذ هاد القرارات راه خاصك تكون نتايا مع راسك عندك واحد الثقه، واحد une base qui est solide. Donc تبارك الله عليكم، je pense هذا هو le véhicule ولا le moteur اللي محرككم في العلاقة ديالكم مع وليداتكم، بغض النظر على واش القرارات اللي هي كتبقى واش مفاهمين ولا ما كتبقى يوميه. Donc ندوزو للمهدي. تكلمتوا قبيلة على المقاوله، entrepreneurship، على ان la norme انكم تكونوا في الدار مع وليداتكم و l'exception هي تخرجوا. ما عندكمش 7:30 كلشي خصو يفيق، نمشيو للمدرسه، نحطك مع 8، 8:30 راني في الخدمه، ندوز موراك ولا ندوز موراك مع 5، 6 عاد كيجي le papa. Donc ما عندكمش نتوما هاد الاطار اللي بزاف ديال الناس مولفينو، اللي le remettent même pas en question، لانه هذه الحياه، زعما شنو، غنمشي للخدمه، غنمشي للمدرسه، ما كايناش شي possibilité اصلا خارج هذا الاطار. ولكن نتوما لا، نتوما هرستو بزاف ديال les construits sociaux وبنيتو واحد الحياة بالمعايير ديالكم كيف ما كنقولوا. Donc عطيونا واحد الصورة تقريبيه، غير a day in the life مثلا، نهار عادي، ماشي شي مناسبة ولا عندكم شي programme ولا هذا. شنو les routines اللي vous avez mis en place؟ Parce que خاص quand même un peu de prévisibilité، que ce soit بالنسبة لكم ولا لوليداتكم. Donc شنو هي une journée type مثلا؟ Comment ça se passe؟ Déjà عندك الحق في القضية ان خص un programme، حيت الوليدات بالمدرسة وبلا مدرسه خصهم une routine. Ça veut dire كينعسوا pratiquement في نفس الوقت، كيفيقوا naturellement في نفس الوقت. ما كنفيقوا حتى واحد، هما كيفيقونا حنا، هما اللي مكرفسين، هما كيفيقونا. Mais généralement كيفيقوا ما بين 7:30 و 8. Ça nous convient بجوجنا نعاسه. Et après، bon، entre الفطور، الصباح كيلعبوا، حنا كنبداو نقراو حتى ل10. Bon، دابا كنقدر نقرا معاهم بجوج، الي عندها 2 ans et demi، ça veut dire حتى هي بدينا doucement avec des activités وداك الشيء. اذا عندنا من 10 ل 12 هو اللي فيه شويه ديال الصرامه. شوية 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 ديال ال maths، شوية ديال ال français هذا. Mais قبل كاين غير الفطور، اللعب، slow life، vraiment slow life. مهدي اللي كيوجد الفطور. D'accord, donc انا هادشي اللي بغيت نعرف، الادوار ديالكم كيفاش مقسمينها، واش كتجلسوا كتافق، واش اتفقتوا مهدي انت غتكلف هادي، انا غنتكلف هادي؟ لا، جا en fait لقينا واحد l'équilibre، واحد le rythme اللي غادي مع الطبيعة ديال وليداتنا والطبيعة ديالنا. ديالنا. فمثلا كما قالت خوله، في الصباح تنفيقوا au rythme اللي فاق تيفيق الاخر. بطبيعة الوليدات مثلا تينعسوا بكري، تيفيقوا بكري، donc automatiquement تنفيقوا كاملين بكري. مثلا انا كأب وكمقاول في نفس الوقت، الصباح مثلا تنلعبوا شويه، تنفطروا، تنلعبوا شويه، حيت كنا عارفين انه مثلا مع 10 كاين activité. حنا نجلسو نقراو، هو يجلس يخدم. Donc هما تيمشيو يديروا l'activité، انا لا عندي يعني كنخدم الامور المكتبيه، يعني tout ce qui est l'ordinateur et cetera، donc تنخدمها، هما en parallèle ils font les activités ديالهم. ما كيبرزطوكش؟ كتقدر تخدم؟ دابا هنا le challenge. Challenging. C'est ça، يعني الامور اللي هي مثلا فيها التركيز et cetera كنحاول نديرها الصباح قبل ما يفيق كلشي. مثلا الا عندي شي حاجة vraiment فيها تكون focus et cetera، تقدر تفيق مع 5 ولا تقدر تفيق مع 6. 2 3 ديما impossible. Alors voilà، كنت ما تنمشيو من المبدا ديال انه خصك تكون مرن، parce que الحاجة القاصحه كتهرس en fin de compte. كاينه المرونة وفي نفس الوقت كتعلم تخدم في ظروف صعيبة وسهله. ماشي ديما نخدموا في الحرب. ماشي ديما سهل، يعني ما راه بعض المرات انت خدام والحرب نايضه، غادي غاد هذا ديالي ما هاد الطوموبيله ديالي دات ليا ضرباتني هذا، mais c'est des trucs اللي انت تتولفهم في نفس الوقت، حيتاش خصنا نهضروا على واحد le point ديال انه حتى الوليدات تيعلموك بزاف ديال الحوايج، اولهم الصبر، وثاني حاجة هي le contrôle، كتولي تتعلم تكونترولي راسك. تحكم في المشاعر ديالك. تحكم في المشاعر ديالك، شنو تقول، شنو ما تقولش، تغوات ما تغواتش. Des fois تلقى راسك انت كتخدم et en même temps ما باغيش الصداع، ولكن tu sais que الا كان صداع وليداتك راهم في امان، ils se sentent en sécurité وكيلعبوا ناشطين. هما غير وليدات. هما غير وليدات، donc الا تعلمتي تفرق ما بيناتهم بجوج c'est bien. الا الخوات كاين راه c'est la chose normale، راه هادشي هو اللي كاين، زعما هذه الطبيعة ديالهم، انت راك خدام. Après كيما قلت لك، الا كانت شي حاجة فيها تركيز ولا هذا، tu adaptes، soit غتخدم في الليل ملي غينعسو، soit غتخدم الصباح قبل ما يفيقوا. Soit تخرج تخدم برا. تخرج تخدم برا، لا عندك شي réunion ولا شي appel téléphonique خاصو يكون هذا، كاينين les chambres وكاين تقدر تخرج تخدم في برا، كاينين les coworking spaces، كاين قهوه، كاين طلع فين تلقى les solutions لنهارك ولخدمتك. Mais باش نرجع لك، la journée type فيها الفياق، الفطور، l'activité pour nous et le travail pour Mehdi، surtout هذاك الشيء bureautique، غنجلسو، خصو يخدم، خصو يدير. Après انا team غدا، انا اللي مكلفة بالغدا. Et الغدا veut dire que soit les enfants كيلعبوا، soit كيدوروا في الكوزينه، soit كيعاونوا في شي حاجه، mais généralement كيكونوا كيلعبوا. فاش كيكون واحد كيبغي يجي حداك، une fois on a eu la deuxième. ولاو بعضياتهم. ولاو كيقدروا يونسوا بعضياتهم. العشية كنتغداو. Bon، دابا ايليا سالات مع la sieste، très triste pour moi. اذا العشية tu dois meubler، c'est soit des podcasts، audiobooks، بزاف كنشطحو، كنبقاو نشطحو، vraiment libre. Audiobooks pour toi؟ Non, pour eux. Pour les enfants. C'est les contes, les histoires pour enfants Spotify. Ils adorent ça. باش يرتاحوا مثلا فاش كيبداو غير يبكيو وداك الشيء، حيت واحد الوقيته كيعياو. Surtout tu as deux enfants qui font pas la sieste à la maison, c'est compliqué. Et vers 16h 17h كنخرجوهم. Généralement كنخرجوا même avant parce qu'on n'a pas de journée type. ما نحاول نعطيك، mais généralement نقدروا نفيق الصباح ونديهم للبحر باش مهدي يقدر يخدم على خاطرو، نقدر نديهم عند mes parents، ils habitent à côté. On a un super bon village. J'ai ma cousine qui habite le palier, mes parents pas loin. On a plein d'amis qui habitent le quartier. إذا زعما. C'est soit mais العشيات زعما في une journée normale اللي غنبقاو غير في الدار، العشية من مور الغدا غادي نخرجوا، غادي نديوهم ال parc ولا غنديوهم la marina، غنساليو غادي ندوزو عند mes parents parce que ولادي كيفيقوا الصباح كيعيطوا لماما خصهم كيك ديال ال goûter، غادي يديروا كيك، غادي يدخلوا للدار، غادي يتعشاو. Et encore parce que هذوك ملي داروا ال goûter ما كيتعشاوش، كتعرف داك صافي وكينعسوا كينعسوا. Mais عندنا بحال دابا غير pour donner aux gens واحد الفكرة على qui fait quoi. Moi, c'est القرايه، lui, c'est tout ce qui est jeu بحال les échecs وداكشي. Moi, j'aime pas les jeux de société, c'est pas mon truc. En fait, soit c'est des jeux، بعدا انا تعلمت les échecs في كوفيد، donc les échecs تنلعبوه. كان عالي في كوفيد؟ Non، هو تعلم مهدي. انا تعلمته في كوفيد. بوحدك، mais ديك الساعة كان مازال. لا لا، ما كاينش عالي، c'est post Covid. Donc ملي وكنت ديما تنتمنى نلعبو ملي كنت صغير et je me suis dit غنعلم ولدي les échecs ملي زعما ملي يكون غير يبدا زعما يقدر يجلس مثلا واحد 10 minutes ولا 15 minutes، je vais l'introduire. تعلموا. Donc انا c'est soit les échecs ولا des trucs de robotique logique، او لا كندوزو l'extrême، c'est المخاد والضرب و tout ce qui est déplacement physique. Donc تنديروا المخاد في الارض، هذا نبقاو نتلاحوا. يعني ملي تيبان لك l'enfant il a besoin de se dépenser ولا بالك بانه un peu excité et il a envie انه يخرج بزاف ديال الطاقه، c'est انا je prends ديك la partie ديال la dépense physique. Comme ça في الليل تينعسو مزيان ولا تيتكالماو après et cetera. Donc les jeux, c'est moi et les jeux, je dirais pas violent ولكن je اللي فيهم la dépense physique. Physique. Moi, j'aime pas. Moi, j'aime pas qu'on me touche بزاف. Moi, ça me brusque. Mais en général, les papas كيكون عندهم plus هاد الميول ديال les jeux، wrestling، catch، هذا surtout. انا نقرا لهم les histoires، نديرو puzzle، je sais pas quoi d'autre. Moi, j'adore les maths, مثلا. زعما j'adore. الموسيقى aussi، الموسيقى c'est خولة. Tu chantes؟ ياك؟ Moi, je chante. كدابا بديت مع les solfèges شوية les notes musicales. Mais c'est des trucs basiques et c'est naturel. D'ailleurs, je le dis toujours, si ça vient pas du cœur, ne le fais pas. دير داكشي اللي انت مرتاح فيه. انا حتى في القراية مع ولادي، الا شي حاجة ما كتعجبنيش نديرها ما كنديرهاش. علي sait que moi, je n'aime pas jouer. هذاك اللعب ديال ماما اجي نجراو، اجي دفعيني ندفعك، je n'aime pas. سير خويا ديرو انت واختك، لعب انت وباباك، انا c'est pas mon truc. انا ما عمرك ما تلقيني جالسة كنقلب فيهم وداكشي parce que ça m'intéresse pas, ça me fait pas plaisir. Je vais pas me forcer à le faire juste parce que هذا. ولكن tout ce qui est قرايه راه j'ai beaucoup de plaisir à نجلس معاهم. زعما c'est pas un casse-tête. J'adore les maths, j'adore tout ce qui est découverte du monde, la logique, ça me fait plaisir. كنكون انا فرحانة surtout فاش كنشوف الواحد كيتعلم from scratch، كتعرف on n'a jamais vu ça. Gratifiant. زعما On le revoit qu'avec les enfants. On le voit. زعما صعيب، حنا تعلمنا، pour moi, pour nous, c'était naturel. Quand tu le vois avec un enfant، عرفتي راه c'est magique. C'est vrai. واحد ما كان كيعرف حتى حاجه، ولا كيعرف les chiffres، ولا كيعرف يدير l'addition، ولا كيعرف يدير la soustraction، عرفتي زعما الطرق اليوم مختلفة على كيفاش قرينا حنا، ديال 4 في 4 16، هذا ما بقاش. زعما داكشي كاينين des méthodes مختلفين، c'est beau à voir. وتا كيفيق في الصباح ويقول لك un nouveau mot, une phrase. Une réflexion. Oui. او حنا كنهضروا مع ولادنا بالدارجه. قلتي un moment تفكرت، حنا كنهضروا مع ولادنا غير بالدارجه. So cute، كلمات بالدارجة فاش كيخرجوا. كيهضروا من جنابهم، they're not، they're cute، ولكن فاش كيبدا يعطيك ويعطيك c'est pas cute. Mais فاش بدينا كنقراو مع علي في 3 ans عاد دخلنا الفرنسية غير في la partie ديال القرايه، و l'anglais كيقراها على برا في une école. Et c'est beau quand tu le vois construire des. Alors que ما la grammaire, la conjugaison, لا والو. Mais غير من الهضرة كيفاش كيبدا يركب هذوك الجمل في راسو، واحد الكلمات بحال ديما كنقول واحد الجملة انا، واحد الكلمة انا ومهدي، علي كيقول pour lui, une idée, c'est الفكرة هي n'idée، NID. L'idée، كيما كيسمعها. هو كيسمع كيقول لك عندي واحد n'idée، واحد la n'idée، واحد la n'idée. Et كنشرح ليه راه la liaison هذا. حتى dernièrement عاد فهمها وعاد ولا كيفرقها وداك الشيء. بينهم ديما كنقولوا عندي واحد l'idée كيبقاو trop mignons داك les références. حتى انا mon mari كيمشي ولدي كنحطو ينعس، كنبقاو انا وياه كنهضروا ب le langage ديالو. بحال شي سطي زعما، alors كنت باغي ينعسوا، mais دابا كتبقاي تهضري بحالهم. Mais en parlant de تعلم، اللي زوين في هاد le modèle، c'est que ما كاينش بلاصة للتعلم. ما كايناش مثلا غنمشيو للمدرسة ولا هذا. التعلم تيكون constant. تقدر مثلا 5 دقائق ولا une conversation فيها 2 دقائق غادي تدخل واحد le concept، واحد l'idée زوينه. وغادي عاوتاني حاجة اخرى، مثلا des fois les enfants sont curieux، تيبغي يعرف كلشي. من راسو يبدا يسول des questions. ما يمكنش انا un enfant عنده واحد الفكرة ولا عنده واحد السؤال، ماشي حيت ما داخلش programme غاديش ناخذوه، ما غاديش نهضروا عليه ولا غنقولوا حتى العام الجاي. زقلتي الفرصه. La fenêtre. زقلتي la fenêtre، petite fenêtre. واحد النهار كنت كنصاوب قهوة في الكوزينه، تنصاوب قهوه، rituel ديال الصباح، وغادي يجي عندي، كان هو تيتفرج في زوغو. انا في الوقيته ديال التلفازه on introduit زوغو. قلتي on introduit، اسمح لي، زعما c'est des consciemment كتختاروا les dessins animés؟ اللي غادي فيهم avant. كتفرجوا قبل. خاص يكون. ولكن زعما ماشي داكشي، زعما y a des dessins animés مثلا اللي اسمح لي باش غير زعما y a des dessins animés اللي يمكن beaucoup de parents اللي aware بالخطوره ديال التلفازه ما يعطيهمش لولادهم. Mais حنا vu que ما كيمشوش للمدرسه، هذاك ال balance ديال فاش يتلاقى بوليدات اخرين خصو يكون كيعرف سبايدر مان. نهار جا سولنا على سبايدر مان وريناه ليه وكيتفرج فيه pratiquement une fois par semaine et aucun problème، parce qu'on arrive à gérer l'impact ديال سميتو ولا ناقشوا كل détail في ديك الحلقة ديال سبايدر مان. C'est fatigant pour nous. باش ندخلوا les valeurs، واخا des fois ماشي pas de valeurs، pas du tout، mais تتحاول تعطيه des valeurs à travers هذاك الشيء ديال هادو les super-héros هذا. وماشي ضروري les super-héros يلبس لبسه وهذا، des super-héros. بحال عاملين النظافه، pour nous c'est des super-héros. كل نهار. Les mamans c'est des super، les parents en général c'est des super-héros. Donc تنشدو هذاك ماشي التعظيم، ولكن هذاك l'importance qu'il donne le super-héros، كنحاولوا نوريوه des super-héros كاينين في الزنقه، عاديين، ما لابسين لا cape لا حتى حاجه. Parce que كيكون داك l'attachement ب les rôles modèles naturellement. Exactement. ديك النهار قال لي واش كاينين des super-héros لابسين اللبسه ديال سبايدر مان وداك الشيء؟ قلت ليه كاين، قلت له ولكن ماشي لبسه سبايدر مان. قلت ليه مثلا كنا ديزين من واحد tunnel، وفي الدخل ديال ال tunnel كاين بوليسي. قلت ليه شتي هذاك لابس اللبسه؟ قلت له ديك اللبسه ديال c'est un super-héros. قال لي ولكن ما ديرش la cagoule وداك الشيء. قلت ليه ما كاينش زعما un super-héros لابس une cagoule، ولكن هذه اللبسه ديال un super-héros. قلت ليه شي هذا السيد مثلا كون ما كانش، ما كناش غنقدو نخرجوا ونتمشاو ونكونوا في امان وما يقيسنا حتى واحد وما يجيش le méchant يشفرنا et cetera. قلت ليه كون ما كانش هذا السيد هذا وبزاف الناس بحالو، ما كناش غادي نقدو نخرجوا مرتاحين. Donc هذا c'est un super-héros حيت كيحارب les méchants. درنا le tour. Donc كنتي كتصاوب القهوه. C'est ça. هذاك الشيء كنتسنى، ما نعرف شنو وقع. كنا تنصاوب القهوه، غادي يجي عندي فاق الصباح، قال لي وزورو تي ناقش الفكرة ديال les Espagnols اللي مشاو لامريكا. Donc كاين استعمار في الفكره. Et قال لي علاش هذاك sergent غارسيا وهذاك le commandant وداك الشيء تيهزوا هذوك les Américains وتيدخلوهم la prison؟ وانا نقول attends. Quelle opportunité. Voilà. Et هنا دخلنا الفكرة ديال الاستعمار، بانه هذوك الناس كانوا في الاسبان، كانوا جالسين، ils se sont dit ah tiens. انت خاويه. انت خاويه. ماشي خاويه، زعما ما فيهاش. Viens on l'explore. مشينا لقينا واحد الناس ديناهم et on introduit الاستعمار، donc المستعمر et cetera et cetera et cetera. Et là زعما في الاخر قال لي donc هذوك c'est des méchants؟ قلت ليه oui. قال لي اذا خايبين؟ قلت ليه oui، خايبين حيت مشاو لهاديك البلاصه، tu vois. قلت ليه ولكن كون بقاو مثلا في المكان ديالهم، ديالهم en soi ما بقاو غير في l'Espagne يكونوا ناس مزيانين. ناس مزيانين. Donc on a bon pour résumer، on introduit فكرة ديال الاستعمار. Alors الفكرة ديال الاستعمار حنا قريناها في collège. في ال collège، في التاريخ. Voilà، donc on introduit واحد le concept وزاد c'était 2 minutes، 3 minutes. وزدنا. ومن هاد الزنا غيغبر عليك ويسولك شي حاجة كبر. ومن هاد الزنا قال لي حنا عمر ما جانا شي واحد، عمر ما جانا شي méchant. Exactement, et je lui ai expliqué. هضرنا على الاستعمار، الحمايه، هضرنا على l'expérience marocaine وهضرنا على جدودنا. انا زعما j'ai eu l'opportunité ان جدي وخوه كانوا في المقاومه، et je dis que جدك، جدي انا، كان un super héros et il faisait ça, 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 ça بحال Zorro pour باش يطرد المستعمر. Donc d'un point, il était fier انه son grand-père, son grand-père, son arrière-grand-père. كان تيدير هاد الامور هادو، وفهم بانه كاينين des méchants وكاينين مستعمرين وكاينين ناس زوينين وكاينين ناس خايبين. On a parlé de ما كاينش غير الزوين، كاين حتى الخايب. Donc c'est des petites fenêtres, tu introduis, صافي مشات. Exactement. On a tendance à sous-estimer les capacités ديال les enfants dans le système scolaire. Là, il est pas prêt pour ça. تيدير 7 سنين alors que non. Je pense que au-delà بلا هواهم، راه شوف، راه انا ديما انا فاش depuis que j'ai deux enfants كنقول راه صعيب تقري 10، صعيب، راه tu es obligé انك تبقى في ال programme، راه sinon راه يحمقوك، راه انت تحماق. و surtout كل واحد والميولات ديالو، tu peux pas كل واحد فيه وقته. واش انا يجي عندي هاد l'enfant غادي يقول لي madame telle chose، والاخر يقول لي مدام هادي، ونبقى نشرح لهذا على l'espace، والاخر على le cerveau، والاخر على الاستعمار، والاخر على C'est juste pas possible. C'est très compliqué. C'est pour ça que حتى الناس اللي كيصيفطوا ولادهم للمدرسه، prenez le temps de faire de longues conversations مع ولادكم فاش يكونوا. كنشوف بزاف كيقول لك ال week-end غادي نخرجوهم، غادي نمشيو نديرو plein d'activités, on va faire resto, on va faire. C'est très bien. Mais prenez le temps de faire de longues conversations avec les enfants. نديو نجيب معاه في الهضرة بلا ما نلعبوا، نجلس انا وياه نتقهواو في الطوموبيل، في الدار، ونديو نجيبو في الهضرة ونهضروا، نسمع ليه و je pousse la conversation، ما بغيتش نساليها. وكاين اللي غادي يقول لك واش à 4 زعما غنهضر معاه وغنديو نجيب معاه في الهضره؟ Même à 2 ans, même à 1 an. ما il faut pas، ما خصناش نحطو des limites. L'enfant بطبيعته curieux، كيبغي يعرف بزاف د الحاجات وكيبغي يعرف علاش ديال علاش ديال علاش ديال علاش ديال علاش ديال علاش. هنا كنرجعوا لواحد النقطه، هو انه des fois انت tu es limité في واحد الموضوع et ما كاين ما في حتى مشكل انك تقول اجي نقلبوا، ولكن هذيك la curiosité تما كنميوها، تما كنميو l'esprit critique، تما كنميو la remise en cause ديال بزاف ديال الحوايج. تما كان نرجعوا ليها الساس ديال هذاك الوليد ما فيهش هادشي ما غنقراوش هاد العام، هادشي ديال الكبار، فيه ديال viens, on pousse la réflexion، اجي نفكروا، اجي نهضروا، اجي نجاوبوا، واجي ما نعرفوش. بحال دابا كاينين شي امور متعلقه بالدين وبالله، اي تيسولك اسئلة اللي انت des fois ما عندكش ليهم جواب، والناس كاملين، البشرية كاملة ما عندهاش جواب لهذاك السؤال. Donc يعني بحال امور غيبية اللي غيبية متعلقه بالله et cetera. Donc ما خصناش نحبسوا la conversation، ما خصناش نحبسوا داك la curiosité، خصنا ننميوها، حيت هي اللي غادي من بعد غادي تخليه يبحث في بزاف ديال الامور، يمشي يدير de la recherche، يمشي يحاول يكتشف شي حاجه. علاش؟ حيت تعلم يحط اسئله، تعلم يسول، وعرف بانه ما كاينش مشكل في اننا نسول. وكان واحد الاستقبال هذوك الاسئلة ديالو. انت غير جاوب وما تحشمش تقول ما كنعرفش. جاوب، عطية، نمي فيه حب المعرفه. حب المعرفه. الا نميتي فيه هادي احسن من 300 ساعة ديال المدرسه. ما كنقولش ان المدرسة خايبة ولا هذا، لا، كما قالت خوله، الا الطفل تيمشي للمدرسة واش الحاجة اللي هي عاديه، c'est la norme. حاول في الوقيته ال4 في العشيه، في الطريق في المدرسه، نهضروا على امور de qualité، ماشي نحاولوا نصدروا لهذا ولا نحاولوا نشغلوهم بحوايج اخرين. دفع، دير des activités de qualité. دابا je pense هادشي اللي قلتي مهدي كلشي غيتفق معك، ما يجيش عندك شي واحد يقول لك لا ولدي انا ما عندوش la curiosité ولا كلشي. هادشي زوين، يعني الفطرة كتقبل هذا الكلام اللي كتقول، ولكن كيجيوني العوائق اللي ما كيخليوش les parents يطبقوا هادشي. كاين الخاطر، بعض المرات اللي ما كيكونش، يعني بزاف ديال الاباء كيعانيو من هاد القضية ديال الخاطر. لا يحسن العوان، bien sûr لا يحسن العوان، ولكن خاص واحد الخدمة على راسك. يعني بعض المرات غير انا ما عنديش الخاطر ولا ما راشقاش ليا ولا ما عنديش الوقت ولا هذا. علاش ما عندكش الخاطر؟ Alors عيشه، انا ديما كنقول واحد الحاجة لراسي، كنقول لهم واش الا دق كنقول لهم، قلتي كنقول راسي، كنقول. لا، كنقول زعما كان في mon entourage. لا، عندي بزاف في راسي، راه عندي بزاف في راسي. ديما كنقول فاش كنكونوا جالسين entre famille و entre copines داكشي، كنقول لهم انا كنبقى نقول فاش ما كيكونش عندي الخاطر، قلت الله يحسن العوان صافي. كنبقى نقول دابا الا دق شي واحد، شي عمي، شي صاحبتي، غنجبد الخاطر باللي تحتو ليا. فاش كنبغي نغوت كنقول واش الا كان مهدي قدامي ودار نفس الحاجة غنقبلها؟ واش نقدر نغوت؟ هادي surtout كيقولوا لي لا ما شعرتش وضربت ولدي. كنقول لهم واش تكوني مع صاحبتك ولا خدامه مع ال boss ديالك ويقول لك شي كلمة وتجمعي معاه؟ ما تقديش. الا انا كيما نتعامل مع un adulte نتعامل مع وليداتي، parce que وليداتي اولى بهذاك l'effort اللي كندير انا فاش كنخرج الزنقة وكنكون agréable. اذا الله يحسن العوان، ولكن ديما نقول هذاك السيد اللي قدامي، هذاك الطفل اللي قدامي، خاصني نحترمه. الكرامة ديالو. كرامته مهمة وخصني نقدرو. كيف ما تصور ولدك كيشوفك انت فاش كيجيو الناس t'es souriante و agréable ومرحبا، ويوسخ لك الطلامط، يكفحوا لك اتي على الزربيه، ويلي لقات الباس وداك الشيء، وهو كيطلعوا لك les antennes وداك الشيء. انا ولدي اولى بهذا الخاطر، بنتي اولى بهذا الحب وهذا الخاطر. اذا هذه pour moi elle résume. Tu as tellement raison. Mais في نفس النقطة انا تنظن انه كاين مشكل في la priorité، شنو الاهم ولا شنو la priorité ديالك؟ حيتاش الخدمه، الا ما عندكش الخاطر حيتاش الخدمه، هذيك راه غير خدمه، هذيك غير خدمه. انت ما جيتيش لهاد الحياة هذه باش تخدم وتمشي لهذا هذا وتبقى غادي حياتك غادا غير في ال boss وفي هاد la réunion هذا. En fin de compte c'est une réunion، en fin de compte انت علاش كتخدم؟ والله الا Bien sûr la carrière et cetera، ولكن الفلوس. كون ما كانوش كنتيش كتخلص ما غاديش تمشي تخدم ودير داك l'effort. En fin de compte هذيك وسيلة كتعطيك الفرصة باش تعيش، ولكن la finalité والهدف هاد الحياة هذه كاملة هما هذوك الوليدات اللي انت خديتي القرار باش تجيب، باش تولدهم. Donc ملي ولدتيهم خاصهم يكونوا هما la priorité، وهذيك وسيلة ديال هذا. Donc ملي كتكون عندك انت هذه غير وسيله، ما كتبقاش هي la priorité. الخاطر كتخليه ملي كتخرج من الخدمه، ملي كتمشي لعند وليداتك، c'est كتولي عاد انت. وهنا ترجعوا للسؤال ديال واش كتاكل باش تعيش ولا كتعيش باش تاكل. شوف، غادي نديروها. كاينين، c'est très intéressant، حيت هنايا شحال من حاجة قلتيها دابا اللي خصها تفكك، وكل موضوع بحد ذاته راه بودكاست. هذا البودكاست. خصنا نديرو saison خوله. Mais c'est vrai، زعما parfois il suffit غير تصحح بعض المفاهيم اللي عندك. الفلوس c'est quoi pour moi؟ واش انا عايش على قبل الفلوس ولا بغيت الفلوس باش نعيش better مع ولادي؟ كنت درت واحد la formation، كان قال لنا هذاك speaker واحد la phrase que j'avais beaucoup aimée: ولادك كيحتاجوك انك تترك فيهم وماشي تترك لهم. يعني حنا كنبقاو نفكروا في الفلوس باش نخليو لهم، ولكن داكشي اللي غتخلي فيهم اهم ليهم على شنو غتخلي ليهم. Et c'est beaucoup plus زعما c'est ce qu'il faut. اي واحد راه غيقول لك راه بصح حتى انا بغيت هادشي، ولكن ما كاينش داك la conscience وداك الوعي اليومي كل نهار، c'est très important. Même دينيا نحاسب على كيفاش كنربيو ولادنا وشنو كنعطيوهم كتربيه، ما كنتحاسبوش على شنو خلينا لهم كفلوس. الرزاق والله تقدر تخلي لهم بزاف ويجي داك الوليد حيت ما عطيتيه والو في تربيته ويخسر هذيك الفلوس كاملة بين ليلة ونهار، ونوض انت عاودها لراسك، زعما صافي ضربك train. Alors que غدا قدام الله انا زعما راه خصنا شي حوايج ما نساوهمش، راه ما يمكنش، راه des fois كنغفلوا علاش حنا كاينين في الارض. هذاك التعمير راه ماشي غير ولد، راه ولد وربي. اذا انا راه بحال نتحاسب على صلاتي وصيامي و X Y Z، نتحاسب على كيفاش هضرت مع دوك الوليدات وكيفاش ربيت فيهم خلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وكيفاش ربيته على، فهمتي؟ راه بزاف د الحاجات كنغفلو. الحياه، ال capitalisme كيجرنا وكنوليو نشوفوا الفلوس une finalité alors que l'argent n'est qu'un moyen. زعما j'espère que زعما ان الناس يكتبوها quelque part ويبقاو يفيقوا كل صباح ويقولوا واش انا كنفيق اليوم الصباح وكنمشي نخدم باش نعيش مزيان ونربي مزيان ولادي، ولا كنمشي باش غدا نكون ce titre في LinkedIn؟ راه ça fait toute la différence en fin de compte. Absolument. اخر سؤال المهدي، كنتو قلتو plusieurs fois ان شحال من حاجة خاصك تعلمها وشحال حاجة خاصك تخدم عليها، قلتي ولادك يعلموك شحال من حاجه. Naturellement, بحال la femme كتكون عندها واحد، انا je crois ça، كاين des personnes qui ne croient pas ça, mais بحال une prédisposition باش تقدر تتعامل مع les enfants. مثلا تقدر تصبر اكثر، ولا c'est aussi des construits sociaux، ماشي غير فطره، فطره et تربيه. كيكون عندها الصبر مع وليداتها اكثر، كتقدر مثلا تصبر على داك الفياق في الليل هذا. ولكن dans plusieurs cas كتلقى les papas زعما ما عندوش الخاطر لهذا الشيء، حيت خصو يمشي يخدم الصباح، ولا عنده هادي ولا عنده هذا. نتايا مهدي، فاش ولدتي و tu t'es retrouvé face à ton enfant، واش tu as réalisé صراحه راه شحال من حاجه خصني déconstruct، شحال من حاجه خصني نخدم على راسي فيها، ولا شحال من حاجه خصني نتعلمها؟ ولا واش tu as eu هاد la discussion مع راسك باش نقدر نكون هذاك الاب اللي هو حاضر و présent avec mon enfant؟ Alors بطبيعتي انا واحد الانسان ما تنقتنعش بالامور اللي خديناها ولا اللي خديناها شربناها من المجتمع ديالنا. انا من صغري تعلمت انه il faut filtrer. يعني في واحد المرحله في حياتي تعلمت انه la remise en cause، هاد القضيه تنديرها ولكن علاش كنديرها؟ وغنرجعوا لواحد النقطه، المجتمع ديالنا عطينا بزاف ديال الامور كيديرهم الراجل وكيديرهم المراه. هادو الامور خاصه بالمراه وهادو امور خاصه بالرجل. انا ما مقتنعش بها 100%. كاينين شي امور فعلا كديرهم المراه وكت assurer هم المراه، très bien، ولكن كاين بزاف ديال الامور بحال الفياق، بحال الامور اللي فيها مثلا الكوزينه ولا الطياب ولا هذا، هذه ماشي مساله حكر على النساء ولا صافي هذه ديال العيالات. ماشي. ديال العيالات. علاش؟ شكون قالها؟ فين شفتيها؟ فين قريتيها؟ فين قريتيها؟ ما كايناش، يمكن ما مقريه، ما مكتوباش، tu vois. هذه عطاها لنا المجتمع. انا ما نقتنعش بها مثلا، ما غاديش نديرها غير حيت صافي هادشي اللي عطانا المجتمع. ولا parfois الرجال كيرتاحوا فيها، مثلا المجتمع قالها صافي خليها، المجتمع قالها. زعما par paresse. انا تنقول بانه في الزواج وفي الوليدات، surtout في الوليدات، فياق بالليل et cetera، راه المساله فيها الاجهاد، اجهاد من جهاد. Non، اجهاد. شنو معنى الاجهاد؟ Fatigue. اه، اجهاد. اجهاد، تتعييك، راه تنزفك هذاك الجهد اللي تدير. انا ما نقدرش نشوف مراتي تستنزف بحال هكاك وغير par paresse غادي تخطي راسك. نعس في هذيك la partie الناموسيه اللي ما كيسمعوا فيها والو. C'est impossible، ما يمكنش، ما يمكنش، حيتاش هاد القضيه هذه الا جربتيها تتفهم بانه c'est physique. واش و la capacité، كنشوف انه الراجل عنده la capacité انه يتحمل اكثر في هذا le point هذا. Le point physique. بصراحه الفياق والله الا c'est un truc خصو يكون ديال الرجال. الزان et cetera. حنا ماشي ديال الفياق. حنا كنا Je suis d'accord. C'est صح، حنا كنا تقريبا، bon، ماشي on alternait، ليله انا ليله انت، ولكن كتشوف كيبان لك هذاك الشخص قدامك fatigué، الا انت t'es moins fatigué صافي هز وهي غادا. ولكن شنو اللي تيخليك تقاوم هاد الامور هادي؟ بانه حيت عاوتاني c'est mental، كتقول مع راسك بانه c'est passager. واش عمرك شي اب عنده وليد عنده 7 سنين ولا 8 سنين تيفيق في الليل؟ C'est 2 ans، 3 ans، ça passe. Pour les mamans حتى هي، pour les parents en général. في وسط المحنه ولا في وسط المشكل ولا في وسط الحاجه اللي كتعييك، ملي تتقول لراسك بانه c'est passager، ماشي غيدوز، تتحملو. It won't last forever, c'est vrai. C'est ça. Donc ملي تتقول يعني c'est plus une واحد la formulation ولا واحد le message. Perspective shift. Plus mental que شي حاجه اخرى. Donc انا هكا تنخدم. Donc ما كاينش معتقد هكا واجد خديناه شربناه، on remet en question، وفي نفس الوقت في les enfants tu te dis هادشي تيدوز، كلشي تيدوز، et ليله وحده ولا جوج ليلات ديال النعاس مزيان، tu récupères. C'est ça. و je pense نتوما حتى la force ديالكم c'est que vous avez mis en place tout un système that works for you، ماشي against you، c'est-à-dire عارف راسك بقيت فايق انا 4 سوايع مع ولدي، زعما c'est le grand max، ça arrive très rarement، راه je pourrais نلقى شي وقيته en journée pour récupérer، parce que ما عنديش un boss اللي كيحكر عليا حتى ل7 العشيه ولا هذا. Donc je pense هادي c'est très important انك تبني tout un écosystème autour de toi qui te sert قبل ما يجيو الدراري. والا جاو الدراري، y a toujours des little tweaks that you can do. Une dernière question، بالنسبه لكم، what your life، c'est un luxe ولا un sacrifice؟ C'est un luxe. ما كنامنش انا بال sacrifice، نقول لك الصراحه. ما الثقافة ديال نبدا نبكي نقول لهم لا، j'ai sacrifié ma vie pour mes enfants، je savoure chaque بالنسبة لك tes décisions que tu fais، ال homeschooling؟ لا، c'est pas، c'est un luxe. Un luxe. Le luxe de pouvoir passer du temps avec mes enfants. On en parle rarement، mais راه حنا نتمتع بكل لحظة مع وليداتنا. زعما انا ما باغاش يديروا ولادي 20 عام ونبقى نقول لهم انا ضحيت على ودكم، انا non. انا قريتكم في الدار. انا قريتكم في الدار وكنت انا المعلم وانا الطباخه وانا هذا. انا لا، ما يمكنش، انا ما باغا نحط الثقل على حد. كنت كنحس بالثقل ديال ال homeschooling ولا ديال الجلاس في الدار ولا ديال le fait ان ma carrière حبسات littéralement. Mais c'est quoi la carrière devant mes enfants؟ C'est quoi le temps passé dehors؟ C'est quoi un compte bancaire عامر devant des enfants؟ أنا، pour moi, c'est pas un sacrifice, c'est le luxe de pouvoir prendre ces décisions. Donc tu es contre la notion du sacrifice en général؟ En général, même في le couple، ما تساكريفي عليا ما نساكريفي عليك. تبغى يدير شي حاجة يدير. صراحة حيت ما نبغيكش انا تنعس مهموم حيت tu as fait des sacrifices pour moi. عندك كل واحد خصو يكون سعيد في حياته، خصنا نلقاو بلاصة نتلاقاو فيها. Mais sacrifice، c'est lourd comme سميتو، des concessions peut-être، خصهم يكونوا مسلكيني mais Les concessions، on en fait tous les jours. Tous les jours. Voilà. Mais je sacrifie pour personne انا بصراحه. En fait، la question de tu vas sacrifier، الا انت خديتي قرار انه دابا ديال غنقري ولادي في الدار صافي. حنا بغينا نقري وليداتنا في الدار pour le moment، بغينا نخدموا en indépendant، بغينا نديروا بزاف ديال الامور، يعني دخلنا بزاف ديال الحويجات اللي غنكونوا حنا فيهم كاملين épanouis. Donc le style ولا le mode de vie اللي حنا عايشينو، ما عايشينوش غير على قبل ولادنا، عايشين على قبلنا، على قبل ولادنا. Et c'est là où tu deviens تيكون عندك un luxe. كتستشعر la notion de C'est ça، حيت ولدي تيقرا في الدار actuellement، ولكن انا خدام من الدار. حتى حنا مثلا عندنا بزاف ديال الوقت ensemble، حتى حنا عندنا le luxe مثلا انه نقادو le programme ديال السيمانة ديالنا كيما بغينا. Donc tu sacrifies، en même temps tu es dans un luxe اللي انت درتيه بيديك. ماشي le luxe ديال انه عايش فين بغيتي، c'est pas question d'argent، c'est question de principe، de luxe de choisir. De choisir، voilà. Donc le luxe de choisir، tu as des options. Oui، tu as des options، exactement. الحمد لله. مهدي، غنوجه لك هذا السؤال parce que je sais que هاد la charge كتطيح plus souvent على the shoulders ديال le père، la pression financière. Parfois tu te dis واش if I had a job ما غاديش نقدر نوفر شي ظروف احسن لعائلتي؟ واش هذا هو القرار المزيان؟ ياك ما انا كنغلط en faisant ça؟ ياك ما محملش مسؤولية financière assez؟ انا je ne connais pas la situation شحال من détail، c'est une question générale pour les entrepreneurs، mais un entrepreneur papa، c'est une pression en plus. Est-ce que tu le sens parfois؟ Bien sûr. Tous les papas le sentent. En entreprise، en indépendant، en freelance. كاع du moment كتولي un papa كتزادك هاد la pression هادي. Donc ملي عاوتاني كتفهم بانه on a tous هاد la pression هادي. Et l'avantage عاوتاني quand tu es entrepreneur، c'est que ما كتخدمش على عام ولا عامين، كتخدم على 15 ans، 15 ans، 20 ans. Tu te dis انا en fait la courbe d'évolution، je parle du volet financier d'un entrepreneur، tu es كتبدا بشويه، mais c'est exponentiel، ça veut dire تتضاعف مع الوقت. اي حنا خدينا القرار انه نكونوا مع وليداتنا، ماشي ça nous pénalise. حنا كنا عارفين في الاول انه financièrement ماشي غتكون خايبه، mais غادي تختار دوز الوقت مع ولادك اكثر على حساب شوية le volet professionnel، ولكن هذوك الوليدات غادي يكبروا à 5 ans، à 6 ans، à 7 ans، انت ديك الساعة tu peux te permettre انك تديها في الخدمة اكثر que من هذا. Donc دابا c'est توزيع، نقدروا نقولوا انه موزع 40% الخدمه، 60% les enfants، ولكن غتبقى هذاك التوزيع تيختلف مع l'âge. الفلوس غادي تجي، الا ما كانتش دابا غادي تجي. ان شاء الله. والا كانت الامور خايبة دابا غادي تتحسن. Je dis pas que خايبه، je dis pas que زوينه. Oui. C'est des hauts et des bas. C'est des hauts et des bas. ولكن ملي كتكون مقتنع انه c'est passager et c'est un choix اللي مع الوقت غادي تحسن parce que انت tu vas switcher، وحيت وليداتك ما بقاوش محتاجينك autant، ça va s'améliorer. Et عاوتاني كاين حاجة اخرى بالنسبه la pression، il faut évacuer هاد la pression، ما خصهاش تبقى عندك. وهنا كاين بزاف ديال الامور، le sport. هذاك la ténacité mentale ولا هذيك la capacité mentale à surmonter هاد الامور. ما خصهاش تجي على حساب وليداتك. Il faut trouver des moyens pour évacuer هذاك le stress. Avec la bonne mentalité ou avec la bonne approche, tu arrives à gérer هاد la pression هادي. تبارك الله عليكم، والله ما سخيتش بكم. Vraiment, il y a tellement de choses اللي مازال نقدروا نهضروا عليهم et je voudrais bien qu'on refasse ان شاء الله. Stay tuned, saison 2. Stay tuned ان شاء الله. مازال je voulais bien qu'on discute du couple aussi, comment le couple ديال خولة et Mehdi, il arrive à trouver des moments à survivre. كنجيو للبودكاست ديال. Donc il y a tellement de choses اللي مازال نقدروا نهضروا عليها، وتبارك الله عليكم، vous êtes très conscients، زعما je pense c'est votre force، مستشعرين المسؤوليه ديال la parentalité. C'est زعما parce que c'est une responsabilité en soi، فاش كتعرف بانك tu es responsable d'un être humain, de tout ce que tu vas inculquer en lui، زعما c'est grand، خاص تستشعرها pour que tu puisses prendre les bonnes décisions pour tes enfants. Un dernier message, Khaoula et Mehdi, pour les parents. Soyez présents et pour vous et pour l'enfant. زعما واحد النهار ça passe tellement vite, tellement vite, et واحد النهار تلقاهم عندهم صحاب اخرين، كيبغيو يخرجوا مع ناس اخرين. C'est كنهضر aux alentours de 10 ans، ماشي بزاف. اذا soyez présents, surtout pour vous. اما les enfants في الاخر كيبغيو والديهم، dans l'absolu كنبغيو والدينا بالزوين بالخايب. Mais انا كنقول فاش تكون عندي 80 عام ونكون sur mon lit de mort ولا 90 عام ولا ما عرفتش، نبقى نقول الحمد لله اللي j'ai savouré les premières années avec mes enfants ولا toute la vie de mes enfants، زعما على حساب. اذا la présence. Merci. Mehdi, les papas. انا الرساله ولا le message اللي نبغي نوصل هو هاد الحلقه هادي ما نبغيهاش تكون une pression supplémentaire على الاباء والامهات، زعما les parents en général، حيتاش ما كاينش un système parfait، ما كاينش un système complet. كدير هذاك الشيء اللي انت مقتنع به، ولكن الرساله هي في هذاك الشيء اللي انت مقتنع به حاول تكون مرن، حاول تلقى des améliorations في le système ديالك. ماشي تخرج ولادك من المدرسه ودير هذا، pas du tout. حاول تلقى يعني غدا او من هنا شهر تكون le système اللي انت فيه دابا il est performant, il est optimisé من كاع النواحي، من ناحيه ديال الوقت مع وليداتك، من ناحيه les activités, les messages اللي تدوز لوليداتك. حاول ت améliorer هم وحاول تلقى du temps de qualité اللي دوزو مع وليداتك، حيت الا قلتي مع راسك انه هذا c'est un système parfait, il l'est pas, c'est de la pression supplémentaire. No pressure، بشويه عليك، حاول غير ت améliorer وعمرك ما تقتنع بفكره ديال ان هذه هي la formule، هذه هي هذا. Il y a toujours des améliorations، كاين ديما طرق اللي نقدو زعما نقادو بهم حياتنا و on l'améliore وتكون زوينه بداكشي اللي انت كدير دابا. شكرا، شكرا لكم، merci beaucoup. Merci à toi, عيشه.